شباب، الانسان لما يكون تعبان ما يعجبه شيء. كيف تصور نفسك؟ أيوة هذا. كان هاي الشطيفة. منو قصدك؟ هذا كله بس عشان check in ترى. حلو حلو. شو ان الشباب يجون، ما اعرف متى بيجون، طولوا. اوه، السلام عليكم. لا، زي ما اتفقنا. ان شاء الله تشتغل. ما يشتغل؟ اي والله، مطفي مكيف. هذا ترى ما كنا نصوره، ليش ما قلت لنا الشيء؟ يقول تخيل المكان اللي حطينا فيه الشنط تنسرق. قلت له لا، الدنيا فيها قانون، ما عليك، الواحد يخاف. الامور طيبه ابو سلطان، ولا شو تقول؟ ابو سلطان ما يبي يظهر، ابو سلطان زعلان علينا. سلطان تعبان، سلي سلي. شو السالفة؟ ابو سلطان يقول لك هذا نهاية. الحين هواي suite، صدقني ترى. ايوه، يراضيك ال suite طبعا. انا كاميرا فجاه تشقلبت. ربطناكم ب suite وقهوة. حلو، تشيز كيك. لا، chocolate cake. مشي، المره الجايه cheese cake. ماكلينهم طار cheese في كل مكان. كله cheese. كله cheese cheese شباب. يعني نستنى ال coffee الحين يجي. بيها. هذا ال suite الاول، وهذا ال suite الثاني، وهذا ال suite الثالث. بسم الله، نبدا مساعدة جديدة. ما يمدي، ما يمدي. wow، amazing، خربناها، خربنا الشكل. يمشي من امس ما يخطب الوقت، شو السالفة؟ عندهم التوقيت معلق. ركز في الوقت، صدقني لو ما تركز في الوقت ابدا انا بعطيكم ساعة. ابو سالم، ترى فيريرو روشيه رهيبة. زين، ادري. حلوة هذه. لا عليك. ما اخترتها عرفت. والله فنانة. شفتها مخلصت، بس صدق باقي حبتين ثلاثة، قلت هاتيها، الوحيدة اللي مخلصة. هذه بتكون عادية، mousse chocolate. بعدين. ليش؟ صورها مع القهوة. يا اخي شو حياتهم، تصوير. صور تصوير. الاسبريسو حقه والحين. اهم شيء ترى هذا تقدر تشله تستخدمه. ما صورنا حق التيك توك. وهيك نستنى القهوة. قهوتهم بتكون شكلها شيء شيء wow. عندهم مال البيرة، لو تبى بيرة، ما تبونها؟ خلي شوية. حبة ناشف، اذا في ثاني اطلب، ولا غالية ما تسوى. خل بنجرب غيرها. جايين نجرب، ما جايين نشبع. حياة تجارة. ما شاء الله. بس الصراحة عندهم سويتات حلوة، عندهم المخبوزات. جربنا المخبوزات، شو كان اسمه هذاك؟ ما لي الحين له اسم، اسمه شفته وين انا في التيك توك. هذا شو ابو سالم؟ ابو سالم، هذا شو؟ امريكان حق. في بيجلطني، اعطيني اسبريسو زياده ماي. وهذا نبغى نصور. ما شاء الله ال latte art حقي طبعا افضل كالعاده. أوه، صور صور، الكاميرا تقروش. يكون فيديو تطلع كاميرتها. عادي، عشان اني انا اوثق محتوى ثاني يعني. قفاز عادي يضاف. اسمع، ليش هذا يا ابو سالم؟ تعرف ليش؟ مش اسبريسو. مش اسبريسو، تعرف له استخدام ثاني عشان تسوي موضوع. هذا شرح بسيط ها، بس بتشوف نسبة الفوم بس في المشروب، إذا كانت متناسبة كذا، شوف شوف شيء بسيط انت تشرب ان تبخيره صحيح، بس ما يعرف يرسم. ترى معلومتي من كيسي، لا احد يصدقها. تتصور وتتسولف. اي شيء يمشي، الرحلة هذه كلها كيس. بس انا متى ناكل suite ولا ما في suite اليوم؟ اقسم بالله ابو سلطان. بسم الله يا شباب. احمد، الحين خذ راحتك. الحين سولف بسم مع الله. نفسك. شباب رايقين. اوبا، يلا كلوا كلوا، صدقوا عمارة. عادية. حلوة. شباب، الانسان لما يكون تعبان ما يعجبه شيء، بس يبي ينام، يحط راسه وينام. اسبريسو هذا. ما عندهم اي حد يقول مش حلو، ترى حلو. اسبريسو. انا اكثر انسان احتاج احط راسي وانام. ما بيخليني انام هذا. ما يهم. اسبريسو. شو المشكلة؟ على اساس الامريكان ويش؟ اسبريسو فوق ماي. احمد، ما اتحداك يا احمد، الله يهديك، شرب. ما بها يعني. شرب والله اسبريسو. عشان القهوة، عشان الراحة. لا بس يا اخي. From England by order of the Peaky Blinders. وين روحت؟ وسالم شرد. المهم كوبي الفاخر، ترى القهوة ما تنشرب. ما ندري ساعتين. شوفوا، هي القهوة ما تنشرب، مش specialty، قهوة standard، بس صراحة حلوة. شو قلت له؟ تبغى حليب فوقه؟ لا لا، حليب زيادة. زيده ماي، خلها تزيده ماي حار. والله طيب. موجود. انت ابو سالم، خلها تزيده ماي حار. okay. ان هذا قهوة تجارية، فاهم؟ فكذا ثقيلة، تعود عليه، تعود على specialty الدلوع. ابو سلطان، اذا زعلان قول لي، ترى براضيك بجيب لك حلاوة. الظاهر بس مساج، ما طلبت شيء. شباب، هذه خصوصيات ما تظهر للناس، كلها cut ترى ها؟ موضوع المساج كله private. والله احس ال check in بكره الصبح. والله شوف، اذا بيطول في فندق ثاني، هذا اللي حاطينه عند الشرط بناخذ من عنده شقه. بس صراحه الوقت ما يمشي ابو سالم. بس والله شفنا المدينة يعني لفينا، أيوة. بس حق تعب يعني ما استمتع. amazing. المهم انا قاعد اسولف واجد، ونص السوالف اللي بسولفها ما بتظهر لكم طبعا، الله يكون بعون. ابو سالم سري للغايه. الله يا شباب، متوجهين للشقه، الشباب في رحله. location الغرفه، وين الباب؟ بسم الله. وبعدين رجعنا رحلتنا يا شباب متجهين للشقه. الصوت لك عليه والله، وين ما اعرف والله وين طرش ال location؟ الشنط ما اعرف. لا، طرش الرابط انا في ال group. الرابط في ال group. انا إيش مطرش ولا؟ انا طرشت. موقعك الحالي يعني؟ لا مال الشنط، يعني داخل الرابط حق هذا الشقة بيطلع لو دخلته. انا مبدل اسمكم سفرة براك. احنا رحنا اي رجعنا واحد ثلجنا يا شباب، كذا الواحد يصور يعطي منظر position لله، كيف تصور نفسك أيوة هذا. مع الناس. ابشر. تطلع لك شوف اللي توجعني، متعودين يا شباب. ايوه مش متعودين. بشر شو امورك؟ وين؟ انا عيوني ضببت، كيف لا تزال؟ الشمس ظهر، اقول لك النظارة الشمسية يبينا على الفاضي، ما في شيء والله ما في شمس. خليها في الغرفة، شكلهم مطولين. ما يحلون اللغز حقهم بنروح ندور عليه، سوينا عرقله سير هني، اصواتهم في كل مكان، قاعدة تذبحكم تعيشون. وهي البرد، فندق يقول لك لا تأجر عندي، أجر شنطك، اسوي لك غرفة للشنطة بس. كان هيشطفني يلا. في فرق، في رصيف، هذا امشي مكانه مصيبة، يعني عندنا ما ادري شو المحل، نمشي نصور، ما عندنا شغلة. شو؟ ها؟ دقه مخالفة. منو قصدك؟ راعي التربو، هو في السيارة؟ راعي السيارة قصدك؟ السيارة ولا مش هاي السيارة بتندق مخالفة الحين، صورها 4K. متوجهين للشقة يا اخوان. ما اعرف شو اسمه، اسمه رام. رام ولا رام ما ادري. وفيكم هناك عند مول الشنط، الحمد لله على السلامة. شو هاي رقم؟ اصبر شوي، قول ان شاء الله عندي هذا الرقم. بسم الله. تفضل مالك، انا بجيبه قاعد صراحة. كابلين بكره. يوه يا التعب. اوه يا البرد. الظاهر نزلت ال gloves واكلت هوا. لغز شو؟ المفتاح بلغز، شفتوا كيف؟ حلو فعاليات، ناخذكم معنا. هذا كله بس عشان check in ترى. wow amazing activity. يلا فعاليات. Uncharted اي season 6 بعدين ما نزل. سلطان حقك علينا يا اخي، يبغى لك واحد hot chocolate الحين تخمدها تدف وتنام. حقها. طلعها من الغرفة. تقول يعني شنطة عزبة الطبخ احتياط. أنا أهم شيء عندي هذه كوبوه موجودة ولا ما في محتوى حبيبي. أبغى أشوف الجيجا كم بيشيل. ما اظن انت بعد ما عندي تيرا. لا هذه تصور 4K ابو سالم، يمكن تاخذ data واجد، فاهم؟ ما اتوقع ان شيء يسوي. كم تيرا؟ اهم شيء دول الحموضة موجود؟ اي موجود. حبيبي هذا بعد. لا عطية، يمكن يبغى يستخدم عند غيرك. وننطلق الى الشقة يا اخوان. معلقة الكيبل ما تضغط، اصبعي برد. يلا بسم الله الشقة. Thank you brother. حلو حلو، شو سالفة اللغز ابو سالم؟ عندك الموضوع. ما أعرف أنا شو السالفة. وصلنا الشقة يا شباب، مش شقة، شقتنا هناك آخر الشارع. قال تعال هني عشان تشيل المفتاح، شوف كيف يفكرون. وين اذنك يا جحا قلنا؟ هذه اذنك. واضح اشكالهم حرامية اصلا. المهم هلا محل اللغز، انا وقفت فكرتي عند الشنط، لازم انا كان منها موجودة هني. كلها اثبات حاله. هذا الان بطل الباب. شوف دخلوا. تمت السرقة بنجاح. الشباب بدأ يستحون، ما يبغون نصور vlog. ان شاء الله يعني معناته البلكونه بتكون الطرف الثاني من الشارع، الطرف الثاني من الشارع اتوقع ما عندنا شيء هني. ان شاء الله تكون طلعتها حلوة، عشان نحط لنا واحد دلة 60 طلع له برنارة برامرية. تمشي. هذا شو حديد؟ والله حديد ثبت ما يحتاج. ثبتنا. صور وياكم، استنى الشباب يجون، ما اعرف متى بيجون، طولوا الشباب. بشر شفتوا؟ جاوا المفتاح. شو اللغز؟ طولتوا يعني في password؟ اول شيء لازم كنا ننزل ال boss. هزمتوه، ما في مهمة جانبية، هذا ال game. يلا مشينا. هبينا. يا الله يصلحك. واضحة ما يبغانا، اصلا ما في خط مشاة، شارعهم عجيبة، تمشي على الشارع فجأة تحصل تريلا في وجهك، اللي ساكن هني ما بيحصل parking، بس يلا هذه شقة هني تجي له تصدع راسك. اميجو. بشرة. مفتاح يعني مش password، البركة، ما شاء الله تبارك الرحمن. حاليا في اعلى معايير السعادة، والله thank you thank you ابو سلطان. اوه في elevator، دلالنا في lift، خلينا تطلع مشي، طلع على خليج المسيسيبي. حديد. اوه السلام عليكم. سوي حلقات بعض الناس كذا. اوه السلام عليكم. عجبني مغناطيس الضرب مع اللفت احسبه التركة. الحين روقت. اوه انا بالقوة. يوم فتحت الشقة. اوه حديد ما شاء الله. ايه وقفنا. الحين فجأة كذا اهتز ويطيح الاسانسير. رامح. وصلنا. زين صور انت وخلى ال drill عندك. approve عسبت ممكن شيء مكسر فيه. واضح سكن عمال. هاي 42 هذه. اوبا. الارباب بطل الباب. ابو سلطان، ابو سلطان مجرم الحرب، هو اللي كسر الباب وسرق المفتاح. قال مهمة جانبية، قال بسم الله كنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. ارفس الباب، بسم الله. بطيح. يا الله، بسم الله تبارك الرحمن. وهذه شقتنا المتواضعة. اوه، طلع فيها valet park، اي valet park، فيها فيلم رعب شباب. مكيف ما يشتغل، ميتين من البرد برا، عندهم مكيف ما شاء الله. شو السالفة؟ السرير، مطبخ، شنو فيه؟ ربع ال view. بشر، اهم شيء safety، يمكن عشان ما اي والله لا تفتح النظام الامريكي. جيت يلا يا تفلسف امريكي عليهم. يلا يا امريكي. هذا مفتاح لازم بس. لكن زي ما اتفقنا. اوه، شوفوا الاطلاله عشان تستانسون على ربوع سطوح مدخل المنازل. وين روميو جولييت؟ روميو الفريد. يمكن بلكونة ثانية بس باب واحد، ان هذه صالة ولا شيء. الاضاءة طيبة، تفتح nice من عندك يعني. حسب تدخل من الباب انت، انا بقعد داخل. زين، بدخل من الباب عشان ما تطلع في الصورة. بسم الله. اوبا، ردينا مصور يا ريال. هني. شوف الاطلاله، ما شاء الله ما شاء الله. تخاف على ال GoPro تطيح. شوف المباني والشارع، احياء الفريدو ما شاء الله. هذا هني عندنا، شوف بنسوي جوجل بعدين بكره، يمكن بكره يعني سطح. حاط لنا شموع fake اخواني سلك لنا، بس يلا شيء جميل الحمد لله. شكله وايد كبير. تعرفون تغطيات سناب غير. ونرجع نشوف باقي الغرفة. يوه يوه، اوه هذه غرفة single تقريبا، يمكن نشيلها. ابو سلطان اختار يا ابو سلطان. اوه في حمام، هذه كبتات شوف. اوه ثلاجة، شوفوا الثلاجة وين حاطينها، على مدخل البيت. هذا مدخل البيت هني، باب سري الثلاجة. ما اعرف شو النظام، ان شاء الله تشتغل. والله شغالة، حاطين لها مويه. يقول له ترى you can drink it too warm، keep it، ما ادري شو اسمه. our fridge like. طلع باب سري، لا هني في باب سري بس الظاهر حق كهرباء. كبتات عادية. يعني انتم بكرامة. حمام. هذه بس ترى غرفة، وهذه شو بلكونة؟ اي والله بلكونة. لا طلعت دريشة بس تتبطل. اي والله تبطل، بس تشوف يعني، شوف view قزاز على طول. هذه ال view حقها، اوه هاي جميل. ال view حقها compressor و evaporator ومكيف. اهو النيل. اللي عنده فوبيا من المرتفعات لا يشوف شيء يخاف منه. الصراحة تخلي الباب مفتوح، البرد من الغرفة كتمة. هو حاطين ماكينة coffee دولينشي بعد، لا ساتشي، ما اعرف شو من الشركة حقتها بس نفس ساتشي. portafilter نظيف، اهم شيء. والله ما سويت فيه لو ايش. حاطين مال كريسماس صغيرة. thumbnail مع شقة ال vlog يوم الثاني. الله الله، والله view خرافي. ابو سالم تسوي في 60 على الاطلاله برا. اوه حطوا لنا فرن، هذا تخبز فيه تسوي، هو شغال بعد ما مطفينه. فرمين بعد. هذا ميكرويف. هذا عندنا فرن بالدقة القديمة، عندنا غسالة مواعين، وهني انت بكرامة الزباين لازم تنحط وتتبدل الكيسة، تعرفون نظام اوروبا. وهذا الدرج ال secret ما نحتاج تشوفونه. حاطنا شغلات هني، سكاكين، ملاعق. قول ان شاء الله حاط بريق. لا مش في ايطاليا يحطون لنا مكبط ولا قدور. ما شاء الله ما شاء الله. ويا شباب لازم الباب يتمي مفتوح، الدنيا حر. في مكيف، شغل مكيف ما يشتغل. اي والله مطفي المكيف هو، الله يسامحك. يقول لك درجة الحرارة 18. تفه ما تعال، نحن لابسين شو اسمه كوتات الدنيا. المهم يا اخوان بنرجع نصور بعدين، بنريح وبنقيل نشوف وضعنا، نرجع نكمل ال vlog.